اليوم اختاريت لكم حبايبي وصفة هائلة صحية بالنسبة اللي عنده الكحة، جد فعالة. انا جربتها يعني كتير والحمد لله كتكون دائما نتيجة سارة والحمد لله وكتشفيني يعني، وهي مزيانة للناس الاطفال والكبار. اوكي ان شاء الله باذن الله. اجوا معايا دابا انا نوريكم المقادير. هنا كنحتاجو نصف كأس ديال الماء، هنا كأس ديال زيت الزيتون، عندنا هنا التين هي الشريحة، عندي هنايا 10 الحبات، وعندي هنايا شحال هنا عندي 5 الحبات ديال الثوم، حيت عندي كبار. الا كانوا صغار غديروا 10 الحبات باش تاكلوا كل وحده معاها حبه ديال الثوم. اوكي انا هذه غنقسمها على 2. يلا حبيبي، ولا عجبكم الفيديو وان شاء الله غادي يعجبكم لانه هو جد فعال هذه الوصفه وصحيه كثير وغتشكروني عليها وكنشكركم انا بزاف على الدعم ديالكم، وكنحبكم بزاف وكنتمنى لكم الصحه والعافيه، وربنا يحفظكم ويحفظنا ويحفظ جميع المسلمين ويحفظ جميع انحاء العالم باسره يا رب يا كريم. وحبيبي ما تنسوش ليا الاعجاب واللايك وتفعيل الجرس. يلا حبيبي اجو دابا نشوفوا الطريقه كيفيه الاستعمال. دابا نبداو على بركه الله. شعلوا النار، كنصبوا هذا كنضيفوا الماء. بسم الله، نص كاس ديال الماء، كاس زيت الزيتون. بسم الله، جد فعاله. كنعملوا التين يعني الشريحه هذه عندي البلديه، حتى اللي ما عندوش البلديه بغى يدير روميه ماشي مشكل. بسم الله، واحد الله، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كنعملوا هاد الفصوص ديال الثوم كنخليوها بالقشره ديالها. صافي كنخليوها هكا حتى تطيب، حتى كيتصفى داك الماء ديالها، كتبقى فيها غير الزويته والشريحه والثوم. اوكي حبيبي، وهي جد كثير فعاله ان شاء الله حتشكروني عليها وربي يحفظكم. ها هي كطيب، شوف دابا داك الماء كيبقى كيطيب معاها حتى كينشف. فاش كينشف داك الماء كتبقى غير ديك الزويته صافي، وعاد كتطفي عليها. نكويلها شويه هكذا، تخليها بشويه العافيه مهيله النار يعني. وخليكم معايا حتى الاخر، هي جد فعاله. جربوها غتنفعكم وكتنفع الاطفال الصغار. كلوا حبه ديال التين وحبه ديال الثوم معاها ومعلقه ديال الزيت 3 مرات في اليوم، وتبعوها دائما. ولا عندكم الاشخاص اكثر غتعملوا اكثر. اوكي حبايبي، قد ما عملتوا التين كتعملوا قد الثوم قد التين. ونتمنوا على الله ان شاء الله الشفاء للجميع يا رب. غادي نشوفوا دابا، ها هي دابا وجدات، شتيها بقات غير زويته. جد مهمه بزاف. الثومه فيها كالسيوم، صحيه، والتين مذكوره في القران. هي مزيانه حتى الزكام يعني اي برد يعني فيك يعني الكحه والبرد يعني يعني كتشفيهم، بتشفيكم يعني، وربنا يحفظنا ويحفظكم يا رب. يلا خليكم معايا نحيو عليها دابا صافي وجدات.
صافي هي وجدات. كي كتولي بنخليوها حتى تبرد شويه ونعملوها في هاد الزجاجه باش نبقاو كل مره ناخذوا منها حبه ثوم وحبه تيم. يلا خليكم معايا. بعد ما بردت شويه نعملو بحال هكذا. بسم الله. وحتى اللذه لذيذه يعني تعجبكم. يلا حتى نكملو. صافي الحمد لله هي الوصفه ديالنا هي وجدات، وكنتمنى على الله تعجبكم باذن الله. وما تنسوش يا حبيبي الاشتراك والاعجاب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. اللهم اجعل هذه الايام تمر ولا تضر. اللهم اكفينا شر الامراض واحفظنا بحفظك. امين يا رب العالمين. والسلام عليكم.